Guy did this to your car. You really think someone slashed my tires? Well, no. I saw us getting into it earlier. Hey, handsome! Cut it out. My friend wants your number. Kill you. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيلم جديد. كيبدا فيلمنا اليوم مع تلفازه صغيرة محطوطة فوق واحد المسرح اللي كان فيها واحد البرنامج، والمذيعه كانت كتقول باللي المذبحة اللي طرات ما نجا منها حتى واحد من غير هاد البنت اللي معنا اليوم. هاد الاخيرة سولتها المذيعه وقالت لها ملي فقتي وشفتي وجهك هكاك شنو كانت ردة الفعل ديالك؟ جاوباتها وقالت لها تمنيت الموت على انني نشوف راسي في هاد الحالة. وزادت قالت باللي الدراري الصغار وشي ناس كيخافوا مني وكيهربوا ملي كيشوفوني، وملي الكاميرا شدات عليها كان بصح وجهها ما هواش. هنا المذيعه قالت لها كيقولوا باللي المهرج اللي دار فيك هاد الحالة مات. جاوباتها البنت وقالت لها ممكن يكون مات ممكن لا، حيت مازال ما لقاو الجثة ديالو. في هاد اللحظة بالضبط بان واحد قدام التلفازه وهرسها برجلو وبدا كيوجد في راسو قدام المراية، وهنا كنعرفوا باللي هو المهرج وهذا الشيء كيعني باللي ما ماتش. المذيعه ملي سالات المقابلة مشات دير retouche maquillage، وفي نفس الوقت كانت داويه مع صاحبتها في التليفون، وبدات كتعاود ليها على المقابلة اللي دارت مع البنت وقالت ليها خلعتني بزاف وكملت المقابلة معاها بزز حيت ما كانتش قادرة نشوف ليها في وجهها. شوية سمعت واحد الصوت جاي من وراها، وملي مشات تشوف شنو كاين هجمات عليها البنت وبقات خاشيه صباعها في عينيها حتى جبداتهم ليها وماتت. دابا غنرجعوا عام اللور باش نعرفوا القصة ديال هاد البنت من الاول. كنشوفوا جوج صحابات طارا ودون غاديين في الزنقة، وملي وصلوا للطوموبيل طارا ما خلاتش دون تصوب حيت كانت سكرانه. في هاد الوقيته طارا بان ليها واحد لابس لبسه ديال المهرج وهاز ميكا كحلة وراه. طارا خافت، اما دون ما كانش شايفاه وغير دارت وشافته حكم كانت سكرانه بدات داويه معاه وهي كتخرج وكتدخل في الهضرة. اما المهرج بقى غير واقف في بلاصتو وكيشوف. موراها مشاو البنات لواحد السناك باش ياكلوا شي حاجة بين مسحات دون. من بعد شوية دخل حتى المهرج مشى جلس مقابل معاهم وبقى حاضيهم. طارا خافت منه هي تقول صاحبتها غادي ناخذوا الماكلة ونمشيو ناكلوها في بلاصة اخرى. جاوباتها دون وقالت لها واش من نيتك خايفة من هذا؟ تما ناضت دون ومشات عند المهرج وبدات كتلعب معاه وكتصور معاه، ولكن هو كان حاضي غير طارا وما كانش كيتحرك. من بعد جا عنده مول سناك باش يسولو على شنو باغي ياكل، وتا هو ما جاوبوش وبقى حاضي طارا. ناض المهرج من بعد شوية ومشى ركب واحد الخاتم في ايد طارا وبدا كيضحك معاها. مول سناك ملي شاف هادشي ما عجبوش الحال ومشى خرج المهرج برا ولاح ليه حتى الميكا ديالو معاه. ملي طارا ودون كانوا خرجوا حتى هما، وملي كانوا غاديين رمات طارا الخاتم اللي كان ركب ليها المهرج. غير وصلوا للطوموبيل لقاو الرويضه مفشوشه. هنا عيطات طارا لختها من تليفون دون باش تجي ديهم من تما. ملي كانوا جالسين في الطوموبيل كيتسناو قالت طارا لدون عندك يكون هذاك المهرج هو اللي دارها بالعاني ملي عرفها طوموبيلتنا. جاوباتها دون وقالت لها انت راك بديتي كتسطاي، اصلا ما عنده حتى شي سبب باش يفش لينا الرويضه. في الجهة الاخرى كنشوفوا واحد كان خدام في السناك كيعيط على مول السناك اللي هو اللي كان جرى على المهرج قبل، وملي الاخير ما جاوبوش خرج برا باش يشوف مالو، وملي خرج تصدم ملي شاف راسو مقطوع وبلا عينين. غير شاف هادشي مشى كيجري التليفون باش يعيط على البوليس، وغير حط ايدو على التليفون تبعو المهرج وقطعها ليه وبقى كيضرب ليه في راسو حتى مات. كنرجعوا للطوموبيل وطارا قالت لدون باللي بغات تمشي للطواليت. جاوباتها دون وقالت لها شفتي داك الراجل اللي واقف تما سيري عنده راه يقدر يدخلك للطواليت. فعلا مشات لعندو وقالتها ليه، هو في الاول ما بغاش، ولكن ملي بقات كتطلب فيه دخلها وطلب منها ما تعطلش. في الجهة الاخرى كنشوفوا دون غير خدمات الراديو ركبها الرعب ملي سمعت بالجريمة اللي طرات في السناك اللي كانت فيه دابا شوية وهي وطارا، وزاد ركبها الرعب ملي سمعت باللي واحد المهرج هاز ميكا كحلة هو المجرم. هنا جبدات تليفونها وبدات كتشوف التصويره اللي تصورات معاه، وقبل ما تفكر دير اي حاجة لقات المهرج حل الباب وطلع جلس حداها. هنا بدات كتغوت ولكن ما كان حتى واحد كيسمعها حيت الراجل اللي كان في الدار كان داير ليزيات، اما صاحبتها كانت بعيدة. طارا ملي سالات ما عرفاتش منين تخرج وبقات غاده حتى خرجت في واحد المراة غريبة شوية، وهاد الاخيرة قالت ليها انت هي الممرضة جديدة، ايوا اجي نعرفك على ولدي الصغير. وملي وراتو ليها صدق غير مونيكا. طارا ما فهمات والو، وملي عرفتها مسطيه مشات وخلاتها. غير حلات الباب بان ليها المهرج عامر دم وهاز موس صغير في ايدو. هنا هربات ومشات تخبات مورا الطوموبيلات. المهرج تبعها وغير لقاها بدا كيطعن فيها بهذاك الموس، ولكن هي قدرات تحيدو ليه وضرباتو به باش تهرب. موراها مشات لواحد الباب وبدات كتدق فيه بالجهد باش على الله يحل عليها شي واحد ويدخلها، ولكن ما حل عليها حتى واحد. من تما مشات لعند هذاك الراجل اللي دخلها في الاول وبدات. كتغوت، ولكن هو بحكم كان داير ليزيات ما سمعهاش. هنا جا المهرج من وراها، سد ليها فمها ودق ليها برا باش تنعس. ملي فاقت لقات راسها جالسة في الكرسي مربوطة والمهرج قدامها، وهذا الاخير كان كيجبد غير المواس والمطارق من ديك الميكا الكحله ديالو. مورا شوية حيد واحد ليزار وراها صاحبتها اللي كانت ما لابساش ومعلقة من رجليها. وملي بدات تارا كتغوت، المهرج هز واحد الموس وقسم دون على جوج قدامها. هي غير شافت هادشي قدرت تحل راسها، وغير شافها المهرج مشى ليها، ولكن هي قدرت طعنو بواحد الحديدة في رجلو وموراها هربات. المهرج ملي تبعها غفلاتو وهي تضربو بواحد الحديدة لراسو، وملي طاح في الارض دار راسو داخ باش يستغل الوقت ويجبد السلاح، وغير جبد السلاح ديالو ضربها رجلها حتى طاحت. وملي بغى يكمل عليها باش يقتلها خواليه السلاح. تما مشى البيت الاخر باش يجيب شي سلاح من الميكا الكحله ويقتلها. فهاد الوقيته كتكون خطاره وصلت، وغير لقات الطوموبيل خاوية وواقفه قدام هاد الدار قررت تدق في الباب، وموراها صيفطات message لختها، ولكن المهرج هو اللي شاف ال message وكتب ليها اجي الباب للور حيت دون عيانه وشادها عبزز، وفعلا دارت. وفي نفس هاد الوقيته المهرج جاب سلاح وضرب دارها على راسها حتى فارقات الحياة. هادشي كامل شافتو هذيك المراة اللي كانت مسطيه، وغير المهرج بدا كيضحك ليها مشات كتجري لعند هذاك الراجل اللي كان كينظف وعاودات ليه داكشي اللي شافت، ولكن الراجل ما تيقهاش حيت بالنسبة ليه كانت غير هبيله. من بعد شوية مشى كيعيط على صاحبه باش يجي يشوف معاه هادشي اللي واقع، وغير بدا كيعيط جا المهرج من وراه وضربو بواحد المطرقة لراسو حتى مات. المراة مشات كتجري لولدها اللي كان مونيكا، وملي ما لقاتوش في بلاصتو عرفات بلي المهرج هو اللي هزو ليها. موراها مشات لعند المهرج وغير بان ليها شاد ولدها مشات عنقاتو ودارتو حتى هو بحال ولدها. اما المهرج ما دار حتى شي ردة فعل حيت كان مرتاح. فهاد الوقيته كيكون صاحب هذاك الراجل اللي كان كينظف وصل، ولكن لقى الباب مسدود من الداخل. في الجهة الاخرى كنشوفوا خطاره وصلت وبدات كتصوني على التليفون صاحبه ختها، وبقات تابعه الصوت ديالو وهو كيصوني حتى وصلت لعند دون اللي كانت معلقه من رجليها ومقسومه على جوج. ملي شافت هادشي حاولت تهرب، ولكن في هاد الوقيته سمعت واحد الصوت ديال شي واحد كيغوت، وحيت كان كيسحاب ليها صوت ختها ما مشاتش في حالها وبقات تابعه هذاك الصوت. وغير وصلت لقات واحد المراة في الارض وكان كيسحاب لها باللي هي ختها، وملي دوراتها لقاتها هذيك المراة مسطيه وتصدمات ملي شافت صدرها محيد. وفي هاد اللحظة جمع عليها المهرج، وهاد الاخير كان مركب هذاك الصدر اللي حيد للمراة. ملي بغى يشدها حتى هي قدرت تهرب ليه، وملي مشات للشرجم باش تهرب كان كلشي مسدود حيت المهرج كان ساد بالحديد اي شرجم واي باب. اما الراجل اللي كان برا حتى قرر يمشي بحاله وهو يتفكر باللي كاينين السوارد ديال الباب تحت الزربيه، وملي دخل بانت ليه الارض عامرة بالدم. غير شافو المهرج جا من وراه وضربو بواحد الموس لدماغه حتى مات حتى هو. اما البنت كانت باغا تهرب قبل ما يقتلها حتى هي، ولكن المهرج لقاها وبدا خانقها بواحد الميكا، ولكن هي قدرت تشرق الميكا في اخر لحظة، وموراها شدات واحد المسمار ودقاتو في رجل المهرج وقدرت تهرب عاوتاني. ملي كانت هاربه شاف هذاك الراجل اللي كان كينظف، وهنا كنعرفوا باللي غير كان ضيق وما ماتش. البنت بقات هاربه، وملي بانت ليها ختها ميته مشات جلسات قدامها وبقات كتبكي. جا المهرج من وراها هو السلسلة ديال الحديد، وموراها بدا كيضرب فيها حتى لواحد اللحظة فين جا داك الراجل من وراه وهو يضربو لدماغه حتى طاح. من بعد مشى للتليفون باش يعيط على البوليس، وغير جاوبوه وعاود ليهم داك الشيء اللي وقع وطلب منهم يجيو باقرب وقت ممكن حيت هذه مسالة حياة او موت. ملي الراجل بغى يهرب هو والبنت لقى الباب مسدود بالقفل، وملي كان كيقلب على السوارد ديالو جا المهرج من وراه بقى كيضرب في دماغه بواحد البوطه حتى مات. هنا البنت هزات واحد الحديدة وبدات كتحاول تهرس في القفل، وملي يلا قدرت تهرسو جا المهرج وشدها، ولكن هي ضرباتو بهذيك الحديدة لوجهه وهربات ليه عاوتاني. هنا المهرج تبعها وضربها بطوموبيل حتى غيبات. موراها نزل من الطوموبيل مشى لعندها وبدا كياكل ليها في وجهها. فهاد اللحظة جاو البوليس، وملي طلبوا منه يهز ايديه جبد سلاح وتيرا في راسو. من بعد داو الجثات للطبيب الشرعي باش يدير ليهم التشريح. بدا بالجثه الاولى اللي كان ديال داك الراجل اللي كان كينظف، وغير لقى دماغه مهرس سد السلسلة وداز الجثة الثانية اللي كان ديال المهرج، وغير شاف فيه بدا الضو كيطفى وكيشعل غير راسو. غير رجع كلشي لطبيعته جم المهرج على الطبيب وبقى قاجو حتى مات. من بعد فترة طويلة خرجت فيكي من السبيطار اللي كانت هي خطاره، وهنا كنعرفوا باللي هي البنت اللي بانت في اللقاء في الاول ديال الفيلم مصبانه اللي كان فيها واحد الراجل ناعس تما. مهم ملي وصل حط حوايجو يتصبنوا وجلس كيقرا في ال journal وكيتسنى فيهم يوجدوا. في واحد اللحظة بانت ليه واحد البنت لابسه نفس اللبسه ديالو بالضبط، وملي هاد الاخيرة ناضت لعندو بدا كيضحك وكيلعب معاها. هنا الراجل فاق وما فهم والو ملي شاف المهرج جالس كيلعب غير بوحدو حيت هو ما كانش شايف البنت. ملي المهرج وجدوا ليه حوايجو لبسهم ونظف الدنيا تما قبل ما يمشي، وقبل ما يخرج من المصبانه كنعرفوه صفاها للراجل اللي كان ناعس تما. كنمشيو عند سينا اللي هي واحد البنت اللي كانت كتوجد في اللبسه ديالها على قبل الهالوين، وكانت عايشه غير مع خوها الصغير وماماها. ملي كانوا جالسين كيتعشاو. وكانوا كيتناقشوا على اللبس ديال الهالوين. هنا الاخت رفضات اللبسه اللي باغي يلبس خوها، وملي قالت ماماها باللي خوها باغي يلبس اللبسه ديال المهرج اللي قتل العام اللي قبل 8 الناس، حتى الام رفضات، ولكن هو كان déjà موجدها ومعلقها في بيته. فهذيك الليلة مشى لبيت اختو وبدا داوي هو وياها على المهرج، وقال لها كيقولوا باللي واخا اختفى راه جثة ديالو ما تلقاتش، وهادشي كيعني باللي يقدر يرجع في اي وقت. جاوبته سينا وقالت لي دابا عاد فهمت علاش اختاريتي تلبس اللبسه ديالو، باش حتى الا شافك ما يدير لك والو. هنا الولد تقلق ومشى. كنمشيو لواحد الحفلة الهالوين اللي كان فيها المهرج وحتى سينا. من بعد ما ضحك معاهم المهرج بدا كيفرق عليهم في الهدايات، وملي سينا حلات البواطه اللي عطاها لقات فيها قلب ديال بنادم ومازال كيضرب. في هاد الوقيته بالضبط جبد المهرج السلاح وبدا كيتيري فيهم كاملين. اما البنت اللي كانت كتغني شعل فيها العافية وهي حيه. ملي يلاه كان قاصد سينا باش يشعل فيها العافية ضربتها الفايقه ولقات اللبسه ديالها شعله فيها العافية بسبب الشمع اللي نساتو شاعل. غير طفات العافية جات ماماها بدات كتخاصم عليها وكتقول ليها كيفاش قدرتي تناسي وتخلي الشمع شاعل. جاوبتها البنت وقالت ليها انا متاكدة طفيتو قبل ما الناس، ما عرفتش كيفاش توقع هاد الشيء. كنمشيو لعند المهرج اللي كيكون كيوجد في راسو وفي السلاحات ديالو، وهنا كانت معاه حتى ديك البنت الصغيرة اللي كانت كتفرج في البرنامج اللي كيهضر على البنت الوحيدة اللي نجات من المذبحة اللي طرات العام اللي فات. في الاول المهرج كان كيضحك، ولكن غير المذيعه قالت بلي المهرج مات تعصب بزاف وهو يهرس التلفازه. ملي كان جون كيتمشى في المدرسة بان ليه المهرج وحتى هذيك البنت جالسين في الارض وكياكلوا في حيوان، وغير المهرج لاه على جون هذاك الحيوان بدا هربان حتى خرج في واحد الاستاذة، ولكن بكثرة الخوف ما دواش معاها بقى غادي هربان. ملي الاستاذة مشات تشوفو مناش هربان ما لقات حتى واحد من غير هذاك الحيوان ميت وموكول في الارض. كنمشيو لعند سينا اللي كتكون في واحد المحل هي وصاحبتها باش تاخذ اللبسه الجديدة على قبل الهالوين، حيت اللبسه الاولى تحرقات ليها. ملي صاحبه سينا جاتها مكالمة بدات خارجه برا باش تهضر، وهي غادا تلاقات مع المهرج اللي ضحك ليها ودخل المحل. غير شافتو سينا ركبها الرعب، ولكن دازت من حداها ومشات la caisse. ملي بغات تخلص عرفات باللي نسات بزطامها في الطاج الفوقاني ديال المحل، ولكن من بعد ثواني قلال جابوا ليها المهرج ومشى كيقيس في النضاضر. بحكم مول المحل ما عجبوش تصرفاته طلب منه يسكت. وفي نفس هاد الوقيته قال سينا تسنيني انا غنمشي نجيب لك شي ميكا كبيرة ونرجع. غير مشى قرب جهة المهرج وبدا كيضايق فيها، وهي كانت كاملة كترعد بالخوف، ولكن من زهره جا مول المحل وهو يتخاصم مع المهرج من جديد. سينا غير تقدات وخرجات، مشى المهرج سد الباب ديال المحل ورجع لعند مول المحل وقال لي بغيت نشري هاد اللعبة هادي. وملي قال لي ثمنها هبط يجيب الفلوس زعما، ولكن غير هبط جبد سلسلة مطرقه قرعه ومقده، وموراها عاد جبد الفلوس. مول المحل تعصب وهو يقول لي خرج من هنا بخاطرك قبل ما نخرجك انا بزز. هنا المهرج ضربه بقرعه على راسو وموراها حيد لي راسو بالمقده. ملي سينا رجعت للدار خوها قال لها باللي شاف المهرج في المدرسة وشاف مع حتى واحد البنت صغيرة، وفي الاخر طلب منها تبقى في الدار هاد النهار وما تخرجش. هنا سينا قالت لي ما تخافش راه ما غادي يوقع والو. هو قال لها صافي ديري اللي بغيتي، ولكن وجدي راسك باش تسمعي حالات القتل اللي غيكونوا اليوم. بحكم هذاك النهار كان الهالوين بداو الدراري الصغار كيدوروا على الدور على قبل الفانيد، ولكن عند صاحبة سينا في بلاصة الدراري دق عليها المهرج، وملي حلات عليه الباب بدات كتضحك وما بغاش تعطيه الفانيد حيت هو ماشي دري صغير، وموراها سدات عليه الباب، ولكن هو عاود دق عليها الباب عاوتاني، وهاد المرة ملي حلات عليه لاحت عليه الفانيد، وملي شافت ميكا عامرة بالمواس وبالدم خافت بزاف، وفي البلاصة سدات عليها الباب وبقات حاضيه حتى مشى بحاله. في الليل ملي كانت كتوجد في راسها سمعت صوت الدجاج تهرس، وملي هبطات تشوف شنو كاين بان ليها الباب مهرس والمهرج واقف في الكوزينة كيشرب. هنا هي بدات هربانه منه، ولكن هو شدها وشرط لها وجهها بالموس، موراها هز مقص وهو يقطع ليها شعرها بالجلده ديالو. من بعد بدا كيهرس ليها في العظومة بدا كيضرب فيها بالموس، موراها مشى جاب الكلور والملح وبدا كيكب فيهم عليها. ملي ماماها جات للدار باش تديها الحفلة غير بان ليها الدجاج مهرس طلعت كتجري لبيت بنتها، وغير طلعات كانت الصدمة، لقات بنتها مازال عايشه والمهرج كيقطع من لحمها وكياكل. في الجهة الاخرى كنشوفوا صحاباتها وصلوا الحفلة وبداو كيسولوا في سينا عليها. ملي الدراري الصغار دقوا في دار صاحبه سينا على قبل الفانيد حل عليهم المهرج براسها في ايدو وهو اللي عطاهم فيه الفانيد. الدراري الصغار كان كيسحب ليهم باللي هذاك الراس ديال بلعاني، وحتى الدم اللي كان فوق الفانيد حتى هو ماشي ديال بصح. المهم خداو الفانيد سلم عليهم المهرج ومشاو فرحانين. كنمشيو لعند جون اللي ملي جات عنده ماما وقالت ليه اش بان لك نتفرجوا في شي فيلم انا وياك، قال لها باللي ما باغيش حيت كيقرا في الكتاب اللي كتب بابا اللي كانوا فيه كاع جرائم اللي نفذ المهرج وكاع الضحايا ديالو، ومكتوب باللي بطلة وحده اللي تقدر تقتله. هنا ماما قالت ليه بابا كان غير كيكتب بلا ما يعرف اش كيكتب. موراها حيدات ليه الكتاب من ايدو وقطعاته، وملي بدا كيغوت عليها صرفقاته. هنا هو خرج كيجري من الدار. من بعد شوية الام سمعت شي صوت جاي من الكراج، وملي مشات باش تشوف اش كاين كتلقى طوموبيلتها. كلها موسخه وعامره بالكاغط. هنا الام عيطات لبنتها باش تسول على هادشي، ولكن سينا ما كانت عارفه والو، غير قطعت معاها وبدات كتمسح في الزاج. بان ليها المهرج جالس في الطوموبيل داخل. هنا هو تيرا فيها بسلاح نيشان لدماغها وبلا ما يخلي ليها حتى الوقت اللي تهرب فيه. اما سينا في طول الوقت في الحفلة كانت كتشوف هذيك البنت الصغيرة اللي كانت مع المهرج، ولكن ما كان كيشوفها حتى واحد من غيرها. رجع جو للدار وتصدم ملي شاف ماماه جالسة وراسها مفرقع، وزاد تصدم اكثر ملي شاف المهرج جاي لجهته. هنا هو هرب ومشى نيشان لبيت اختو، وملي يلاه بغى يهز واحد الموس جا المهرج ونعسو بواحد البرا. في هاد الوقيته صحاب سينا كيكونوا موصلينها للدار، وهنا صونا ليها خوها وقال لها اجي وصليني، ولكن خوها كان مغيب واللي كان داوي معاه هي هذيك البنت اللي كانت كتقدر تقلد الاصوات. وكيكون المهرج غادي بجون لواحد البلاصة فيها الالعاب ديال الرعب، وخوها دوا معاها باش تمشي تديه من تما، وهي قالت ليه صافي تسناني انا جاية. ملي وصلوا للبلاصه ما لقاوش، وهنا صاحبه سينا قالت ليها اش كيدير خوك في هاد البلاصة، راه غير 3 ايام دابا باش لقاو واحد البنت مقتوله ومقطعه طراف. سينا غير سمعت هادشي زادت خلعت على خوها وهي تنزل تقلب عليه. ملي ما لقاتوش صونات عليه وقالت ليه انا كنتسنى فيك حدا الالعاب، ولكن هو بقى صوته كيتقطع حتى تقطعت المكالمة. من بعد شوية صيفط ليها message اللي قال ليها فيه انا في البيت ديال الرعب. واحد الوقيته فاق جون ولقى راسو في واحد البيت اللي كان عامر بالمونيكات اللي كانوا كيخلعوا، وملي دارت عنده البنت الصغيرة وشاف وجهها مشوه هرب. في الجهة الاخرى كنشوفوا صاحبه سينا جالسة في الطوموبيل وكتحاول تصوني عليها، ولكن هي ما كانش كتجاوب. اما الدري اللي كان معاها كان نزل من الطوموبيل باش يقضي حاجته، ولكن في واحد اللحظة هجم عليه المهرج وبقى كيطعن فيه حتى قتلو. وملي صاحبه سينا شافت هادشي بغات تهرب، ولكن المهرج هرس الزجاج خرجها، ولكن هي ضربته برجلها وقدرت تهرب منه. ملي كانت هربانه كانت كتعيط بسميه سينا، ولكن سينا كانت في البيت الرعب وكاع ما كانت كتسمعها. والمهرج بقى تابعها حتى دخلت لواحد البيت اللي فيه كان كيقتل الضحايا ديالو. هي غير دخلت هزات واحد العصا بدات كطلب منه يبعد منها، ولكن هو غفلها وخوى عليها الماء القاطع، وموراها بقى كيهرس لها عظامها بالعصا، وملي ماتت جبد ليها قلبها وكالو. من بعد شوية حتى سينا دخلت لهداك البيت وتصدمات ملي شافت صاحبتها في هذيك الحالة، وملي كانت كتغوت جا المهرج بقى واقف وكيشوف فيها وكيضحك، ولكن في هاد اللحظة جا خوها جون وهي تهز ديك العصا طلبات منه يهرب، وهادشي اللي كان. غير هرب ناضت هي وضربات المهرج لرجلو بهذيك العصا. هنا المهرج شدها وبقى كيضرب ليها في راسها مع الجاج اللي كان في البيت حتى طاحت. موراها مشى كيقلب على جون وخلاها. جون ملي يلاه بانت ليه البلاكه ديال الخروج خرج ليه المهرج، وهاد الاخير شدو بقى كيشارط ليه في وجهه، ولكن من زهرو جات سينا من ورا المهرج وهي تضربو بهذيك العصا ديالو، وموراها خلاتو تما وهربات هي وخوها. بحكم سينا كانت مضروبة وما كانتش قادرة تزيد بزاف، جلسات هي وجون وبقاو داوين. هنا خوها قال ليها بلي المهرج كان باغيك انتي من الاول، وبلي جابني انا لهنا غير باش يستدرجك، وقال ليها حتى بلي هي الوحيدة اللي تقدر تقتلو كيف ما قال باباهم. ملي سينا ارتاحت شوية ناضوا باش يقلبوا على منين يخرجوا، وهما غاديين دازوا من واحد البيت كيخلع. هنا سينا قالت لخوها تسناني هنا انا غادي نمشي نشوف شنو كاين في البيت الاخر، ولكن غير مشات جا المهرج من وراه طيحو بقى كيضرب فيه بواحد السلسلة ديال الحديد لظهرو. سينا غير سمعت صوت خوها رجعت كتجري، ولكن حتى هي شدها المهرج وبقى كيضرب فيها بهذيك السلسلة. موراها شركهم بجوج وبقى كيضرب فيهم، وملي كانوا هما كيتألموا كان هو كيستمتع. حتى واحد اللحظة فين سينا غادي تشجع وتشد ديك السلسلة بايدها وتنوض ضربه هو بجهدها كامل. موراها مشات جابت حديده وطعنته بها في دماغه حتى طاح الارض. بالنسبة ليه هي كان مات، ولكن على غفلانه وهو يقجها. هنا جا جون وهو هاز داك السلاح اللي كان مع المهرج في الاول وتيرا فيه بيه. تما مشى عند اختو بقى كيفيق فيها، وملي ناضت وشافت ماماها عنقاتها، ولكن خوها بقى كيغوت وكيقول لها بعدي منها هذه راها ماشي مامانا. وفعلا من بعد هاد الهضرة المراة تحولات ولات المهرج اللي ملي حط ايديه على عينيها قدرت تشوف كاع داكشي اللي طرا لماماها وكيفاش ماتت. هنا هي انهارت، ومن بعد شوية ما بقاش كيبان ليها خوها. ملي مشات كتقلب عليه لقاتو طايح في الارض والمهرج قدامه، بحكم هي يسحب ليها قتلو بقات كتغوت وكتضرب فيه. هنا هو شدها وبقى قاجها، موراها طلقها وهي طيح في واحد البلاصة لتحت اللي كان فيها واحد ال piscine اللي اللون ديالو احمر. ملي قربات منه سمعت الاصوات ديال الناس اللي حلمات بهم قتلهم المهرج في الحفلة كيطلبوا في المساعدة، وملي دارت لقات المهرج وراها. هنا هو طعنها بالموس ديالها وهي طيح في ذاك ال piscine. موراها رجع المهرج لعند جون. اما سينا كانت محبوسة في واحد القرعة ديال الزجاج عامرة بالماء، وكانت كتشوف كاع الناس اللي حلمات بيهم، ولكن كانوا كاملين ميتين. سينا حاولت تخرج، ولكن ملي ما قدراتش بدات كتفقد في الوعي. كان راجع عند جون اللي ملي فاق ولقى المهرج حداه وكياكل ليه في ايدو بدا كيعيط على اختو باش تجي تعاونو. هنا هذاك الموس ديالها بدا كيشعل بالضوء وهي بدات كتفيق وقدرت تخرج من جديد. من تما مشات نيشان عند المهرج وحيدات ليه راسو بهذاك الموس ديالها، وموراها مشات لعند خوها. من بعد هادشي جات هذيك البنت الصغيرة هزات الراس ديال المهرج اللي كان. كان كيدوي معاها وداتو. من بعد مده طويلة كنشوفو في سبيطار فيكتوريا اللي هي البنت اللي كانت نجات من المذبحة في الجزء الاول حامله، وكانت كتكتب في الحيط بالدم سميه المهرج زائد سميتها. حتى لهنا كيسالي الفيلم، كنتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا like وتخليو شي commentaire زوين، ونشوفكم في فيلم الجاي. تهلاو.